السلام عليكم. الله يرحم صاحب النكتة، أسطورة الحي المحمدي، كيرا صاحب النكتة الآنية والنكتة الخالدة اللي باقي كنتبادلوها الآن. من بين النكات اللي بغيت نحكي لكم اليوم، كان كيرا مقصر هو وصاحبه واحد تونسي واحد الليلة. ايوا المهم ريحوا وتعشاو وضحكوا ونعسوا. ملي نعسوا هذاك التونسي شخر بزاف وما خلاش كيرا ينعس في الليل. يعني داك الشخير ديال التونسي برزط كيرا، الله يرحمه. المهم دازت هذيك الليله الشخير والو، كيرا صباح صباح ما برزط، ما نعش مزيان. بالكن كيفطروا في الصباح هو وياه. كيرا احتج على داك الصديق ديالو التونسي، قال له ودي راك قهرتيني بالشخير البارح. التونسي نكر، قال له ودي انا ما كنشخرش. وتعجب فيه كيرا، بقى كيشوف فيه. هو يقول لي الحمد لله اللي بيناتنا الجزائر. شوف الذكاء كيفاش داير. بقى كيشوف فيه كيرا وقال لي الحمد لله اللي بيناتنا الجزائر. يعني بيناتنا الجزائر، الشخير ديالك ما كيتسمعش من تونس. الله يرحم كيرا في هذه الليله اللي خلينا